خلص، احنا ما اعتبر نفسك ما يعني شو، ما مسوي شيء أنا. ما اعترفت، شلون طبيت؟ تمام، سولف. لا، اسمه. تعرفني؟ لا والله ما اعرفك، اول مرة اشوفك. تعرف تقرا؟ لا والله ما اعرفك. اقرا ذيك اللوحة العلمية. انتم من وفاكم هنا لو ما اني جبتكم هنا حطيتكم يمي؟ يعني انا مدير. ونعم سيدي، على راسي. البس لقيته. صار. سولف حماد حمد النامس. إيه. يلا سولف على السريع. امرت النارجيله العصر. ايه، وين؟ بالسيطره مع العيثه. بالنمل؟ بالعافية. بالعيثه بالشرقاط. ايه. جت سيارة مدنية وحتى شايب معقل. شايب؟ اي، يعني جاي لحيته مرتب ومعقل، يعني شخصية يعني. ايه. قلت له هلا بالحجي، قاعد معاي، قدمت له النارجيله، قالت عيشه تبو. ها؟ قالت عيشه تبو. هو يسمونه تبو. انت اسمك تبو؟ ايه. يعني هو يعرفك؟ ايه. ايه اعرف، بس انا ما اعرفه. قدمت له مي يشرب مي، قالت عيشه تبو. درت مال الشرطة ويقف قبال المركز، الصايع ماله بس يضحك ويخابر، من يقول تبا ما عرفتني؟ قلت له ما اريد اعرفك. ما اريد اعرفك. ايه، قلت له يلا قوم من هنا، قوم من هنا، قلت هاي له حقيقة لو كذب؟ لا والله صحيح. قلت له قوم من هنا، هذا الرتم مال الشرطة جاي، يجوز قائد شرطه، مدير شرطه، محافظ. يقول على كيفك؟ قلت لا ما على كيفك. يقول تبا ما عرفتني؟ قلت لا والله ما عرفتك. السالفة الثانية، تبا ما عرفتني؟ قلت له ما اريد اعرفك، قوم من هنا. من يقول تبا انا القائد، انا حمد النامس. الله وقعت بالقاع. انت؟ إيه. ليش وقعت؟ ها؟ ليش وقعت؟ رجلين ما يشيلني، قائد شرطه واقف بالك. إيه؟ ايه. هو قاعد مو واقف. لا، انا وقعت بالقاع، هو واقف وقبل شاني، هاك تبى برد على قلبك مي، انطاني مي. ايه. قال جيب العدة مالت النارجيله، انطيته العدة. قال ايش قد يكفينا؟ قلت والله سيدي يومين ثلاث. شايل خرجيه بجيبك؟ قلت لا والله سيدي ما شايل. ينطيني 100,000 ويحطني بجيبي. قال هسه تبى شو ترزل بيه؟ هسه انا ثقت عليك. ايه. وقال ايش تحتاج؟ تعال علي القيادة. في امان الله وفي امان الله. إيه، بس انت مقصر. ها؟ مقصر. اي ما ادري ايش مدري. شلون كم المدير مالك ما تعرفه؟ اي ما اعرف، اول مرة أشوف قائد الشرطة. قاعد شرطه، إيه، ما يعرف، بس انت مو اجبوري. مبلى. اجبوري، يعني اكو واحد يعرف حمد النامس. ما أعرف أنا. حمد النامس ما شايف البروري، شايف.